نعمل سودة دجاج بالفخارة. هاي دبس رمان فوقها. يا عيني. يسعد صباحكم، كيفكم؟ بدي اعمل اليوم سودة دجاج. هلا انا كيف بعملها؟ هيك بعملها بهاي الطريقة. انا ما بغسلها، okay؟ نظفتها وحطيتها بالمقلة. هلا بحط فوقها شوية زيت وبتخلي النار قوية. بحط لها بس شوية قرفة هلا بس. هون عندي طنجرة فخار، هيدي للطبخ. بسم الله، بتحمل كتير. حمل النار، بخليها على نار بدون اي شيء لتحمى مزبوط. هون بنحركهم شوي. في ناس بتسلقهم، انا ما بسلقها ابدا لانه بتصير كتير ناشفة وبيروح كل الغذاء منها بس تسلقوها. زيت زيتون من زيتات الحارين كتير كتير، هيدا بقلبه حار، شفتوا؟ وهلا شوفوا شوي، هلا هيدا الزيت كله بدي كبه، بدي صفيهم. هلا بعد ما حميه بدي احط بصل وثوم، وهلا بدي انزل حار اخضر معهم. هلا نزلت السودات بعد ما صفيتهم، وضروري نحط قشر حامض بقلبهم. ما كتير بنحركهم عشان ما ينخبصوا. بسم الله، ريحة بتشهي. هي بعد ما حطينا لا بهارات ولا شيء. هيدي الطنجة كتير طيب الأكل بقلبها، بعدين بس تخلص الطبخة بتضل عم تغلي، بضل الأكل فيها كتير وقت سخن. هلا بدنا نحط بسم الله ملح، فلفل أسود، رشة صغيرة جوزة الطيب. هلا شوي هيك بنحركهم وبنتركهم، بنوص الغاز تحتهم وبنغطيهم. وهي غطاها. بسم الله، ما هي ما بتاخد وقت كتير. بسم الله، بدي دوقها. بسم الله الرحمن الرحيم. ريحتها بتشهي. ليكو بسم الله بعدها عم تغلي. هلا انا طفيت الغاز، okay، بس بعدها عم تغلي. هي عصرة حامض، انا بحب اكلها هيك من قلب الطنجرة، هيدي الفخارة. بس بصراحة طلعت كتير حارة لأنه الزيت حار وحطيت حار. شهي. خلصت بسم الله، جربوها كتير طيبة. شوفوا بعدها عم تغلي بسم الله وأنا طافي عليها.